الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي العظيم، والسلام عليك أيها العبد الصالح الزكي. أودعك شهادة مني لك تقربني إليك في يوم شفاعتك. میخوام یه شهادتی بدم. أشهد أنك قتلت ولم تمت. آقا شهادت میدم که تو رو کشتن، بل به رجاء حیاتک حیت قلوب شیعتک و به ضیاء نورک اهتدی الطالبون الیک. فأشهد أنك نور الله الذي لم يطفأ ولا يطفأ أبدا، وأنك وجه الله الذي لم يهلك ولا يهلك ابدا. حالا یه نگاه به قبر آقا بنداز. و اشهد ان هذه التربة تربتک. آقا من گواهی میدم این خاک خاک تو و هذا الحرم حرمک و هذا المسرع مسرع بدنک. این قتلگاه بدن توست. لا ذلیل والله معزک ولا مغلوب والله ناصرك. هذه شهادة لي عندك إلى يوم قبض روحي بحضرتك. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته.